مرحبا بحبابنا وناسنا، ناس يوميات ماستر شيف. اليوم جيناكم برودوي نوبل واحد اخر. على بالكم رانا في لاسومان تاع لي برودوي نوبل لي تكنيك نوبل، يعني الحاجه الساميه الحاجه الراقيه في لي برودوي تاوعنا. ورحنا جبنا لكم اقوى ما يكون ترفاس. كاع تعرفوا الترفاس ولا سمعتوا به ولا تعرفوا عليه شي حوايج، مي اليوم مع الشاف ياسمينه تعرفوا اكزاكتومون وشنو الترفاس، حتى سيونتيفيكمون واش من لي ريجيون نلقاوه، كيفاه يخدموه، كيفاه نستعملوه، واش الغلطات اللي رانا نديروهم ثاني الناس اللي يستعملوا فيه والناس اللي جامي يستعملوه، بالك يطيح في يديهم ويشوفوا ويعرفوا واش راح يديروا به. الترفاس، الكلمة هذه من كلمة ترفاس عطاو له الاسم العلمي تاعو تيرفيزيا. دونك سي ان شامبينيون ايبوجي، يحب يقول يعيش تحت الارض. اسمه كائن حي. كائن حي. Il appartient au groupe des ascomycètes. هو ولا تروف، لا vraie truffe. Et comme la truffe elle existe في أوروبا، هما قرروا باللي الترفاس ماشي تروف. Pourquoi? Parce que ça coûte cher, ça ne se trouve pas partout et il est impossible de le cultiver. On ne peut pas cultiver la truffe والترفاس. طبيعيا يجي في الأرض، والترفاس يعيش في المناطق الجافة، في المناطق اللي فيها الأرض خفيفة كما الرمل. دونك حنا في الجزائر عندنا وفي المغرب عندهم وفي تونس توت لا باند هذه اللي فيها الصحاري، عنده أسماء مختلفة، ولكن الاسم اللي عطاه الاسم العلمي المنطقة تاع منطقة لافريك دو نور ترفاس، ترفيزيا، واسمه ترفيزيا الاسم العلمي تاعو. في المشرق وفي الحجاز يسميوها الكمأة. ورسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول وجعلنا من الماء تاع الكمأة دواء للعين. والاوروبيين كوم هما عندهم ليكيفالون تاع هذا، ولكن سي لا تروف اللي كي ابارتيون او جونغ تubère. Donc pour les Européens, tout ce qui est tubère, truffe, tout ce qui est terfésia n'est pas truffe. C'est une fausse truffe. Alors qu'en fait, le goût n'est pas loin. Le goût متقارب. شميت الريحه تاعو تاع لا تروف. الريحه تاع لا تروف. Et moi je trouve que la couleur est belle. تقول لا تريف بلونش ولا تريف نوار مخلطين مع بعضهم، سي با اوسي فور، سي سوبتيل. وسورتو كي قطعتو ودقت لاشير تاعو اللي هي لي ان بو بلوس شغل بين لا ستركتور تاع توبر وبطاطا، ان بو فيها هذيك لو غو موسو هذاك تاع البطاطا، لا تيكستور موسوز هذيك تاع النشا. On dirait une chair تاع une volaille qui a été cuite à basse température بالعقل. C'est incroyable. يعني C'est très bon. Ça se mange cru. Donc tu as bien fait de goûter. يتاكل خضر الترفاس، يا aucun problème. احسن هي اننا ناكلوه صوتي، ولكن الجزائريين يديروا به الكسكس، يديروا به جوازات اي تو، مي اون جينيرال يغومبلاس لا فيوند. انا نشوفه برك مع اون اومليت ولا دي زو بلا ونحكموا نصوتي. دوك نوري لهم احبابنا كيفاش نصوتيوه افيك شويه تاع زبده، شويه ملح وشويه فلفل كحل. الترفاس ما لازمش نلعبوا فيه بزاف. نحطوا زوج لي كيوب تاع زبده هكذا صغار، ما نكثروش عليه ليدام، ونخلوهم يذوبوا في نار. انا نقول لازم نعطيو له الكو تاع نوازيت للزبده اكزاكتومون، غير يبدا يلون. نحطوا ديجا الملح مع الزبده تاعنا، فوالا. البير نوازيت كي تشم زبده تريح بالريحه تاع لا نوازيت تاع الصح، لا نوازيت طوريفيه. اون بليس لا كولور تاعو تولي عندها كولور تاع النوازيت ثاني، تما هذاك هو اللي يسموه بير نوازيت. هنا نحطوا لي طرونش غير بالعقل، نسمعوا ديجا ياسمين تقولها كي طيبي في ستيكه لا دي زيسكالوب دو مير ولا فوالا. نحوه من النار، نعطوه اون بيل كولوراسيون. شويه برك تاع فلفل الكحل من الفوق بلا ما يطيب،
ان بتي توف او بلا، ان بتي اومليت، شويه تاع شلاضه، واش حبيتو. تفضلي. ديفا. احبابنا وناسنا، لو كان تامنوني حاجه السول شوز اللي راني حاب نديرها دوكا سيك نقدر نعطي لكم الدوقو، مي ما نقدرش. مي نتوما الا كاش نهار قدرتوا تقبضوا على الترفاس هذا، تروحوا للصحراء بالك، ولا واحد يجيب لكم يا لو كان شويه ترفاس، حبه ترفاس هكذايا، باش تذوقوها خطره في حياتكم، غير ديروها غير كيما درناها بشويه زبده، شويه ملح، شويه فلفل الكحل. انا من عندي من اليوم ما كاش بترول، ماشي كنز الصحراء، كنز الصحراء الترفاس، وانتوما كيف كيف. دونك ريحوا معنا يوميات ماستر شيف كالعاده مع الشيف ياسمينه، غير سيونتيفيك، غير جديد، غير الحاجه اللي جامي سمعنا بها. مرحبا بحبابنا وناسنا، ناس يوميات ماستر شيف. اليوم جيناكم برودوي نوبل واحد اخر. على بالكم رانا في لاسومان تاع لي برودوي نوبل لي تكنيك نوبل، يعني الحاجه الساميه، الحاجه الراقيه في لي برودوي تاوعنا، ورحنا جبنا لكم اقوى ما يكون ترفاس. كاع تعرفوا الترفاس ولا سمعتوا به ولا تعرفوا عليه شي حوايج، مي اليوم مع الشيف ياسمينه تعرفوا اكزاكتومون وشنو الترفاس، حتى سيونتيفيكمون وشنو، واش من لي ريجيون نلقاوه، كيفاه يخدموه، كيفاه نستعملوه، واش الغلطات اللي انا نديروهم ثاني الناس اللي يستعملوه فيه، والناس اللي جامي يستعملوه بالك يطيح في يديهم ويشوفوا ويعرفوا واش راح يديروا به. الترفاس، الكلمة هذه من كلمة ترفاس عطاو له الاسم العلمي تاعو تيرفيزيا. دونك سي ان شامبينيون ايبوجي، يحب يقول يعيش تحت الارض، اسمه كائن حي. كائن حي. il appartient au groupe des ascomycètes. هو ولا تروف، لا فري تروف. et comme la truffe elle existe في اوروبا، هما قرروا باللي الترفاس ماشي تروف. pourquoi? Parce que ça coûte cher, ça ne se trouve pas partout et il est impossible de le cultiver. On ne peut pas cultiver la truffe والترفاس. طبيعيا يجي في الأرض، والترفاس يعيش في المناطق الجافة، في المناطق اللي فيها الأرض خفيفة كما الرمل. دونك حنا في الجزائر عندنا وفي المغرب عندهم وفي تونس توت لا باند